السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد وحلقه جديده. قبل ما نبدا الحلقه نصلي على محمد وال محمد. راح تشوفون شباب بهذا الفيديو اقوى عاصفة ترابيه صارت ويانا. راح تشوفون، راح اعطيكم كم لقطة صورتها بالشعله، وهنا هم يعني بس ما صورتها، يعني هنا صورت بداية ولما رحت للشعله صارت قوية كلش. راح تشوفوها شباب. حطوا لنا لايك وما بقى شيء، راح ندخل رقم جديد. ابقوا ويانا. مساء الخير شباب، شلونكم؟ تعالوا نشوفكم ايش راح نسوي بهذا الفيديو. بهذا الفيديو راح اصف الطيور وابيعن من يمهن. راح ابيعن هواي والله، مو قليلات، تقريبا بيهن 8. هسه نشوفوهن. ذن ولا واحد يطلع من يمهن. هاي النثية اريدها، نزلتها هنا لان فحلها راح يطلع. هاي النثية فحلها راح، هاي النثية فحلها راح يطلع. وهنا كمية عندنا طبقة طبقيت، هسه شوفوها. تعالوا شوفوا، هذا الفحل راح يطلع، نثيته راح تروح الخالي لان عنده فحل بصراوي هناك. 5، 6، 7، 8، 8 طيور راح ابيحن، راح اخذهن ابيحن. شوف هسه ذن 2، 3، 4، 5، 6، 7، 7 وهذا الثامن. شباب هاي الطبقة شوفوها، هذا الفحل الجاروري وهاي الطيرة اللواته الخنبية. ان شاء الله عن قريب راح يزوجن. هسه باعلن شلون قاعد يعني يون لها الفحل وهي الزوفله، فان شاء الله هاي يوم بالزايد زوجات ان شاء الله، من هنا الباكر زوجات، بس يمكن باكر انا ما موجود بعد ما ادري. وشباب هاي الفقاسه عندها الوجبة قاعد الم بيها وما ادري لو احطها بالفقاسه لو لا، بس هي ما تسوى لان الجو حار. هذا حامي كلش والله، نار يصلخ صلخ. بسم الله نشوفكم الوجبة اللي نقرت عندنا. اللهم صل على محمد وال محمد. قاعد ينقرن. انا من الصبح شفت هذا عبالي ميت، بس طخيت البيضة شوفوا الدم طلع، بس طخيت البيضة. وين الباقيات؟ ولو ما يصير نفتحن بس على مود التصوير. شوفوا ما شاء الله هاي الثانية. وين الباقيات؟ ما ادري، هو شفت يمكن يجي بيضة ينقرن، الباقيات يمكن بعدهن. اي والله بعدهن، هو عن قريب يطلعن يعني من هنا الباكر. هسه هاي ما شاء الله منقرة همية، شوفوا هسه صار 3 منقرات، وذن البيضتين قلت لكم عليهن بذلنا شدن، الباقيات كلهن خربن. راد ننظف الفقاسة ان شاء الله بس تكمل هاي الوجبة. اسمع الصوت مال النويص. ان شاء الله باكر ذن يطلعن كلهن، لو اليوم بالليل، لو اليوم بالليل لو باكر. الخير شباب، شلونكم؟ شباب شنو هاي الهجمة صارت علي بالتعاليق لما عزلت الفناجز؟ قلت له بعد شو تصور؟ هو قوي اليوم والله بس الجو حار. قلت له بعد شو تصور؟ غير على مود اصور المحمية والفناجس والهاد. ف ما ادري والله رجعته. هم صدق اذا عزلت الفناجس بعد شو اصور اني؟ نظيف مبرد احسن شباب والله. انا منتظر ذنه يبيضن على مود يصيرن عندنا 5 دجاجات يبيضن، لان ان شاء الله اريد ان اسوي فكرة مفوله بالدجاج، راح تشوفوها تتونسون انتو. بس تعالوا خلينا نشوف ما شاء الله بيضتين، نعرفون بعدين ناخذه لو ناخذه من طريقنا بيضتين. وهناك بين عندي جوه، وابشركم فقست الوجبة ما شاء الله مفوله الالوان شباب. شنو اقول لكم يعني الوان نفس ذني؟ لا ما ادري، نروح نشوفه شو تقولون؟ يلا تعالوا نشوفه. هسه انا نازل غير اخذ وياي البيضات، نزلت وصعدت قلت البيضات نسيتن. يلا تعالوا نحط البيضات هسه هنا. ما شاء الله صار عندنا 11 بيضة. هسه انا كنت فاتحها وصعدت فوق لان حتى بعد ما صعد لا الرطوبة ولا الحرارة. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. كبار عينكم هذا هسه طالع ما شاء الله، بعد هذا همين طالع هسه. تعالوا شوفوا الالوان، هذا واحد يطلع عندنا شمسيات، وهذا الثاني، وهذا الثالث، بس ما يبين بالتصوير، هذا يبين ابيض. بس هو شلون الشمس شلون الرصاصي. نعوف نمرد نفتح الفقاسة لان نخاف يموتن الباقيات بالبيضة، يختنقن ويموتن. ان شاء الله ذن زوجات من فقسات الالوان الجميله، ما شاء الله. شوفوا ذا شباب، زوجات والله ما شاء الله. ان شاء الله بعد شويه نجيب هنا. هو كلش قوي والله، بس ما اريد اطير لان الجو حار. ان شاء الله اليوم راح اروح والله. تعال خلينا نشوفكم المفاجأة. شنو المفاجأة؟ فقسن فقس بس واحد والثاني منقر. مالات من مالات هاي الطيرة، ذن البياضات بس ما يطلعن. هاي الطيرة شوفوها هاي، والفحل الرصاصي اللي يشبه ما يعطي شبه لهاي الطيرة، النسخة مالت هاي الطيرة. نشوف الشي طلعن ذن الافراخ. وبعد شنو؟ وهنا همين عندي بيضات مالاتها، هنا أنا حطيت بيضات مالاتها. ذن البيضات اللي هنا مالاتها من هذا الفحل، وذن من غير فحل. هسه شباب طبينا المحمية مثل ما شفتوا بذاك الفيديو، لمينا الفناجس كلهن ورتبنا المحمية. نشرت الفيديو، هواي طبولي من المتابعين علقوا لي: مرتضى، انت لميت الفناجس، ما خليت شيء بالمحمية، ايش راح تصور؟ تصور بس الطيور؟ احنا ما نريد بس الطيور، نريدك تفتر على المحمية. والله صحيح، هاي همين انا ما فكرت بيها. مثل ما تشوفون رجعت، وان شاء الله راح تصير مبردة هنا شوي، يعني تساعدن بالحرارة، يعني تبردهن شوية، ولو هي ما تأثر المبردة، ما تسوي شيء، لان بنص السطح والسطح حار كلش وچينكو. وهاي راح اسوي هنا فد نافورة مرتبة حلوة صغيرة هنا، والمبردة تدفع على النافورة هو بارد على مود الطيور تسبح وتاخذ راحتها. اما الطيور يحب راح انزلهن، يبقى عندي بذل ان الباقيات كلهن ينباعن، يبقى عندي واحد، اثنين، ثلاثة، بس ذن ثلاث تكوك، وذن الاثنين ينباعن وهن وبناته. شباب، ومن طلعت الخانة المحمية احس شلون يعني كبرت والله. هاي الخانة، شنو هذا الصوت؟ هو كلش قوي والله شباب، ما ادري تسمعون صوتي لو لا. تعالوا نوقف من هنا وتشوفون. من طلعت الخانة المحمية احس كبرت والله وترتبت، بعد النظافة صارت، بس ترجع هسه رجعت. تعالوا نشوف الابطال مالاتنا، ان شاء الله ذنا راح يبقى للموسم. باع الهو، مو هو مصيبة، هذا قام يتسلق من هسه شباب. وذنيك بالفقاسة الكتاكيت هسه الفقسة، ان شاء الله يمكن بالليل راح نحولهن. اي يمكن بالليل راح نحولهن، ولو انا بالليل راح اروح والله، يمكن ما ادري، خلينا نشوف. اذا لحقت راح احول، اذا ما لحقت اعوفن على غير مره. شباب، بالعباس كارثه، شنو هاي الطيور؟ ما اعرف والله. بعد هذه طلع بطل ابن بطل، مو بس بطل. انا احكي عليه كنت بالبدايه، بس الاخير صدمني والله. بهذا الارفل، شنو الارفلي؟ شفت هذا الارفلي وين راح؟ تعال، وينه وينه؟ هذا جه طير البيض، طير البيض على مود لو بعنا ايش طيرت والله. ايه يلا يا حاط، بس هاي كون تنزل الطيرة، كون تنزل هاي الطيرة. وينها؟ والله ما تنزل هاي، تعب. تعال بس نزلي نزلي. هاي الطيرة كارثة والله، انه وين راحت؟ هاي الطيرة، هاي الطيرة باولها. تعال يلا شوفوها. هذا قام يسوحل بيها. وين راحت؟ هاي هذا قام يسوحل بيها الفحل. حاط يلا شوفوها طلعت قبل. الهواء مخربط قاعد يفر بيها، وهي حتى مو جلده. باعول هاي جتي. تعال هاي جتي، هاي شلون راح تنزل، بس نشوف هذه لوت لو لا. يلا لا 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 صعدين لا صعدين. عافية عافية. تعبت والله، الجو حار، ما اريد انا اطير. خلينا نشوف هذا الاسود ابو ذيل الابيض اذا ميلوت على مود فرد مرة ناخذهن. شباب، هسه ضميتهن، بس ما شاء الله انا على مود الافراخ ترى طيرتها، خرج الافراخ رايد وطيرتن والله بيهن جم واحد يعني زين، ولو ان ثلاثة مو هو الافراخ مالاتي، بس لا يعني قصدي شلون يعني مبقن طايرات، ما ترى ما مخرجهن، يحطن بسرعة قامه تعلمه. هذا بقى طاير وهذا بقى طاير والاسود همين بقى طاير، يعني اخذ تقريبا 5 دقائق، 3 دقائق طايرات لحد ما هذا شوفوه الصغير، هذا حتى بعده ما مساوي، هذا الاحمر المريش نزل هناك بالقاع، نزل بالقاع بالاول، جاي يحط النوب طار، حط على هذا البيت، ما حط بالقاع، ورا شوية اجى. اما الباقيات بقن يفترن، النوب ورا شوية حطن. يلا لنا شوية شوية نخرجهن لحد ما نسويهن مضبوطات ان شاء الله. وهنا ايش عندنا؟ تعال نفتح الباب. هاي نطينك الورا ما طارن خطيه، جوعانات له. هذا عندي قام يلوت هو طيرته لواته همين يعني. هسه شنو وصانا؟ جم زوج عندي لواتات، يعني مطبوقات لواتات. هسه هنا طيره وفحل لواتات عجل الحين، هنا طيره وفحل لواتات على الجنحين، وهنا صار همين عندنا طيره وفحل لواتات على الجنحين، هنا همين عندنا طيره وفحل لواتات على الجنحين. بقياهن اللي عندنا يعني مو طيره وفحل، عند هذا الفحل لوات على الجنحين، هذا الفحل لوات بعد يا هو، وهذا الفحل لوات بدون طواير. ذنه وذنه بعدنا ما شايفن، ذنه بعدنا ما شايفن. اما هذا الفحل راح ينباع وطيرته راح تروح لخاله. هذا الفحل لاقي له طيره اني، وهذا الفحل هم لاقي له طيره وان شاء الله لواته، وهذا الفحل هم لاقي له طيره وان شاء الله تطلع لواته، لان ذنيك هناك عازلين اني، فان شاء الله راح يبقى عندنا بس اليلوتن. وها هذا الفحل عندي لوات وطيرته بعدها هسه باعله قامت تفتح، قامت تصعد، بس ما تلوت، بس تلعب قامت. ان شاء الله شوية شوية لحد ما تبقى تلوت، واذا ما لاتت احنا شو نسوي؟ انا نزققها، واذا ما تلوت نشوف لها چاره. تعالوا شوفوا الجو شلون صار اصفر. هسه الطوال شباب، راح تصير عاصفة قوية ترابيه، يعني الجو راح ينقلب لون احمر. ما ادري بعد، بس ان شاء الله كل شيء ما عليها المحميه والطيور. انا راح اروح والله، بس هو الجو حار يقتل، ما اعرف والله بعد راح يصير، ما ادري. انا راح اروح، يمكن اذا هاي هناك راح اصور لكم من تصير عاصفة راح نصورها هناك يمكن. شباب، شوفون بس عندنا اكل ومي، بس راح نطلع. هذا واقع بالقاع خطيه، ما ادري ليش تبتره. هسه شوف هذا ابتر، ذاك ابتر، الملكي، الفرخات الاثنين بتر، ما ادري. معقولة لما كان الدجاج بترهن؟ ان طيره لما كان الدجاج نزل بالقاع. شباب، هسه نذب لي نكل على مود نروح، ما نقول جوعانات وبقن ونفكر بيهن، لان البيت مالتنا فرغ، ما حد بيبقى، كلها طلعت. يلا هذا كافي. نذب ذنا لو عندهن هم، يعني نذبلهن شوية من نجي على مود اطلع. انا ما راح اطول هناك، بس اود الطيور ابيع ذني والطهاي الخالي، والصبح يمكن اجي. دبلن هواي ذني، همين جواهن فراخ. هي شوية بعد، هي. وهمين عندي يعني تفقيسه بالفقاسه، تفقيسه وجبة جديده، ما نريد يعني اخسرها. بسرعة ارجع على مود الصبح من ارجع قبل احولها هنا. يلا شباب خلنا نروح. شباب، حاليا وصلنا للشعله، وهسه انا بسطح خالي، وهذا البصراوي شوفوا طيرته هنا. شباب، شوفوا ذاك، اريد اجربه هنا على مود يشوفه خالي يقتنع بيه لو لا، بس يلعب وحتى ما يطير. هسه شوفوا شباب، شوفوا هذا واحد، وين الباقيات؟ وذنا زوج، شوفوا ما شاء الله كلش حلوات والله. هذا الفحل يطير هسه، طيره يلوت على الجنحين، وذيك الطيرة بعد ما شايفها. ان شاء الله ذن راح يروحن بالسطح مالتنا. وشباب، ذن الطيور مالاته راح ابيعهن. هاي الطيرة، ذن الثلاثة شوفوهن، وذن الثنين. ثمان طيور. وهاي شو اسمه، ولو راح هسه واحد فوق صاعد، يعني سبعة. وهاي راح اطبقها على هذا الفحل. وينه؟ على هذا الفحل. تعالوا شوفوا هاي المكعكلهم ذي الابيض، راح اطبقها على هذا الفحل. هذا الفحل الفخار مكعكه، هذا هم اللوات ياكلن خطيه. شباب تعالوا شوفوا العازوله خالي شو مسوي لها، منزل الصغار ومصعد الكبار فوق. تعالوا شوفوا، وجايب يعني مو جايب هواي والله سلباب. شباب شوفوا محول بس الكبار. هسه هاي الطيرة مالتي فحلها هذا موجود والله الفحل. وهذا الطير شنو هذا والله؟ كتبوا لي بالتعاليق. روح مشكور. ان شاء الله راح يبقى يطير هنا كبار فوق. صعد هسه كبار كيهن، يمكن هسه راح نروح همين نجيب بعد، والفرخات جوا. شباب هنا شوف الجو شلون صار احمر، انقلب الجو قلب هنا ببغداد بالشعله. شوفوا صار شباب، باع الاجواء ما شاء الله. شوفوا شلون يعني الجو عبارة عن يعني بس حمار. باع هاي بالشعله، يا سبحان الله. شباب باعوا عاصفة يرثى لها، راح تطير البيوت. تعالوا شوفكم ايش قاعد اسوي بالقنارة او العازولة مال خالي. انتو شو تسموها قبل ما نصعد؟ شو تسموها، قنارة لو عازولة؟ لان هسه اكو يعني قسم من المتابعين يعلقون روح صوري عازولة مال خالك، واكو قسم يقولون صوري قنارة مال خالك. انتو يعني شو تسموها، قنارة لو عازولة؟ العازولة يعني اشوف شاطحت والله زحلق الدرج. العازولة يعني اسم لا يقل، لان هي شلون تعزل من البيت، تعزل يعني يروح من البيت، فاسمها عازولة احسن. هسه هنا راح يصير قفص، صعد الكبار فوق. انا يمكن صورتن مو لولا ما ادري والله، صورتن البارحة بالليل. بعد العاصفة البارحة عاصفة كلش قوية ترابيه. شوفوا ما ادري الصوت ينسمع لولا. وعلى الغربة ان شاء الله نجلد الكبار احسن. الافراخ تعبنا والله، قاعد يروحن هواي، راحن الافراخ لان خاله مو يمهن، وقاعد يصعدون الجهال يلعبون بيهن، واحنا عايفيهن مفتوحات، وانا اروح البيت نفي راحن هواي. هسه نزلناهن جوا. هسه قاعد اسوي، قاعد نشتغل بهاي القفص. ان شاء الله هسه كمله ونشوفكم النتيجة. وداخوا بي لان الراعي هو اللي اشتريناه من يمه يقول لو golden لو teddy، بس هو شكله مال بصراوي. هذا باعوله والله. الشباب كتبوا لي بالتعاليق شنو هذا. روح هناك هسه يطلع بصراوي، اذا بصراوي قبل اخذه. همين جبت كم بصراويات راح تتونسون عليها. حطوا لنا like وخلينا نكمل الشغل. والله بعد ما ادري شلون اسولف وياكم او احكي، تعب راح ببلاش والله. اركض من الصبح لليل على مود بس اربي لي يعني جنب البصراوي لواتات ويكون حلوات. قبل يوم او يومين، لا انا والله قبل يوم صار لي يومين بشعله. هاي جيتي تعبان وطالع روح والله، قاعد اشتغل. انتم شفتوا انا مصور، واجيت بسرعة لان تذكرت كتاكيت بالفقاسه. اباوع لقيت هاي تعبانة كلش تريد تموت. هسه جبت لي علاج وماكو فايده. شنو ماكو فايده؟ شلون جبت العلاج؟ بلكت يا رب الطيب، بلكت هاي هسه جبت قال 4 ايام استخدمه. شلون هذا مالتنا القديم اللي هنا لو ما جه رايح احسن لي عندي انا والله. بعد ما ادري، ما بعد حتى ما اقدر اصور، بس لازم تشوفون شنو صاير. شباب هسه غسلت ورجعت، خلينا نشوف شنو صاير. اول شيء عندنا لان بلكت زاقلين الفحل لولا لا والله. عود هسه مو اكلتك تزقلهن، ذبيتني الاكل ورحت. هذا مسقوق بس هذا لا، هسه هو ماكل. اي والله ماكل، زقلهن يرحم والديك انت، لان بعدين صغار كلش والله، لو ما مسقوقات يا والحظ. اي والله هذا يموت. ماشي احولها. شنو السالفة؟ بعد هي انسدت وياي، قامت بصراويات تموت وحدها. طالعه طالعه، كتله كتله، يلا كتله يا معود. هاي كتل بناتك هذا. تعال انت، لزم هاي الحله، تعال انت لزم هاي الحله. يلا خلينا نشوف ذن شنو سالفتهن ونرجع لكم. ما اعرف اللي هسه مصدوم، احس يعني شنو شي نقص بحياتي. اي والله، بس خلينا نطمي للكتاكيت لان ما شاء الله يخبلن، الالوان كلش حلوه. مو يعني مو كلهن، لا بيهن الوان حلوه، لا اللي اريد اناني بس وكون يعني طلعن ما يبدلن اللون، لان اكو بيهن يعني من الناس صغار لون ومن يكبرن يبدلن لونهن. هسه ياهن نشوفكم ياهن، تعالوا. اكو بيهن صغار، شوفوا ما شاء الله شمسي بعد يهوى. وين الباقيات؟ ما يبين، ضاعن بيناتهن، ضاعن بيناتهن. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. صحة الخير من الله.